Bonsoir حباباتي, bonsoir mes amours, j'espère que vous allez bien. نهار وريت لكم la story بلي j'avais commandé لبناتي من تما راكو تسقسوا فيا est-ce que هادوك هما برك. Bien sûr ماشي هادوك هما برك, parce que commandيت غير ال cartable وكلش, ومن بعد finalement كي عجبني الحال, comme كنا مازلنا في تلمسان, donc خرجت البنات ورحنا عند les magasins تاع اوسكار ال vide, parce que انايا ça fait قريب un mois ملي شريت, donc y avait personne. راني نقول لكم تالين تقول ديتها لديزني لاند, تجري وتخير وتجيب. En tout cas عندهم le choix تاع les cartables à tous les prix. Bien sûr انا ديت لهم Vertex لبناتي, mais les crayons de couleur, les cartables, les troussettes, كلش, vraiment vraiment كلش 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 عندهم. كانت عندهم une promotion, normalement خلصت اليوم. En tout cas si لو كان يعاودوا يديروا une autre promotion ولا, je vous tiendrai au courant. En tout cas هذا كان غير الطابق الارضي, ومن بعد طلعنا الفوق. والفوق en tout cas بلا ما نحكي لكم, على بالي بلي الناس تلمسان يعرفوا كامل اوسكار كيفاش جاي. فيه les cahiers, فيه des jouets, عندهم واحد les jouets الله يبارك عليهم, يعني عندهم des jeux éducatifs, des jouets. La prochaine fois ان شاء الله نحط لكم story على la partie jouets. اليوم حبيت نوري لكم برك واش عندهم الفوق. Donc les cahiers, عندهم les stickers, عندهم كلش كلش, كل حاجه تجي في بالكم l'école تلقاوها عندهم. Bien sûr خليت البنات هما يخيروا, انا parce que نتبع بزاف واش يقولوا. La dernière fois شفتو في ال live مع وسيله واش قالت لنا؟ قالت لنا c'est très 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 important نخلو les enfants تاعنا هما يخيروا. Bon انا بناتي كبار, donc نخليهم يخيروا باش يحسوا روحهم à l'aise في الحاجه اللي راهم يقراو فيها, c'est tout. Après اللي عنده des enfants صغار, il faut les laisser choisir, s'il vous plaît.